بس ما تهزش بقى، افتح افتح زومك كده على الاخر يلا. كابتن اشرف ابو حليمه رئيس مجلس اداره نادي كفر الشيخ، في البدايه بنرحب بك يا كابتن. اهلا وسهلا بك يا استاذ. النهارده كان المفروض انعقاد الجمعيه العموميه اليوم الثاني ولم يكتمل النصاب القانوني. والله كان نفسنا نكتمل النصاب القانوني، لكن تقريبا الجماعه واثقين في المجلس قوي يعني، فما اكتملش. تقريبا ما فيش انتخابات هو ما فيش انتخابات، وانت عارف الجمعيات العموميه اغلبها بيجتمع في اوقات الانتخابات بس. اتفضل يا باشا. كابتن، الفريق الاول يخطو خطوات كبيره، خاصه استعدنا القمه تاني، يعني كانت في مشكله لنا في التحكيم. ترى مجلس الاداره في النقطه دي هيقول ايه؟ والله هو المباراه بتاعت دمنهور الكابتن فهيم عمر ظلم الفرقه فيها جامد قوي. ضربه جزاء في الدقيقه 2 لا تمت بصله لضربات الجزاء. يعني انا مش انا لوحدي اللي هتكلم، انا مش حكم عشان اتكلم، لكن سبت الخبراء والمحللين هم اللي يقولوا، ما اعتقدش انها ضربه جزاء يعني. لكن احنا بنقول الحمد لله الفرقه وقفت على رجلها بعد المباراه، كسبت فوزين ورا بعض 8-0 العبور و2-1 سكه حي طنطا، وربنا يوفقهم في الماتش الجاي. كابتن، الاجواء في الضبع مختلفه عن اي ملعب تاني، والارهاب اللي بنشوفه للحكام واللعيبه، يا ترى هتتعامل ازاي من بدايه المباراه؟ خاصه ان احنا شفنا لعبنا الماتش اللي فات من غير اسعاف من غير تامين، وفي ماتشاتنا بنشوف الامرين من الامن. احنا بنعيش في المباريات اللي احنا بنلعبها بره، سواء كان الحمام او مطروح او دمنهور، جمهور كامل في المدرجات وبتشجيع بكل حاجه. بنيجي في مبارياتنا بنلاقي عندنا الامن يعني، وكأن احنا داخلين. انا عن نفسي منعوني من دخول المباراه اللي قبل اللي فاتت. فيعني الامور صعبه شويه، لكن احنا ربنا يوفقنا. الفرقه بتلعب ما بتبصش لجمهور، ما بتبصش لارهاب، احنا بنلعب وبس. احنا يهمنا الكوره ورايحين نلعب المباريات فوز ان شاء الله. كابتن، يعني مشكله حسن طه وعدم تواجد الاسعاف، يا ترى كان المفروض نتعامل ازاي في الماتش ده؟ والله يا استاذ احمد، المباراه كان المفروض ان احنا طبعا سيبنا الملعب وخرجنا، لكن احنا تقديرا لان احنا عايزين نستكمل الدوري وعايزين نعدي الامور ونهديها، ما حاولناش ان احنا نعمل حاجه، وكملنا المباراه عادي جدا، علما بان انا عربيتي الخاصه هي اللي كانت داخله تشيل اللعيب توديه المستشفى. يعني الاسعاف جت واحنا طالعين باللاعب، فيعني الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. واحنا كان همنا الاول ان الولد نطمن عليه، والحمد لله ربنا كرم وقام بخير الحمد لله. فنيات الفريق الاول كنا بنعاني في الدور الاول من عدم وجود راس حربه. النهارده شفنا امبارح ريعو، وشفنا ابو زياده، وشفنا حسين راجب. بدات الفرقه تعود تاني واللعيبه ترجع لمستواها. هو مش عدم وجود راس حربه، هو كان في سوء توفيق معاهم، لكن الحمد لله ربنا كرمهم وفتحت، وربنا يسهل نكمل ان شاء الله، يكملوا على خير. هم نفس الراس الحربه اللي موجودين، احمد ابو زياده ومحمد ابو سريع، وربنا يوفقهم. كابتن، الرساله بتوجهها للاعيبه، خاصه ان احنا مباراتين ونقول خلاص احنا يا جماعه بنتكلم في صعود. يشدوا حيلهم ويتعبوا شويه، وانا قلت لهم الكلام ده، اتعبهم واحنا وراهم. احنا داعمينهم بكل حاجه، الحمد لله ما فيش اي متاخرات لاي لعيب. صرف النسبه الاولى بتاعته، صرف النسبه الثانيه بتاعته، صرف جميع مرتباته، صرف جميع مكافآته. دي حاجه طبعا عامله لهم استقرار، وبنحاول ان احنا ان شاء الله نكمل معاهم، وبنقول لهم دوسوا واحنا معاكم.